السلام عليكم. من بعد الفوز نتاع الاتحاد المونستيري 25 نقطة في المرتبة الثانية، شكون في المرتبة الثالثة؟ الترجي، المرتبة الرابعة النادي الافريقي. البطولة c'est bon روحت لسوسة، donc مبروك للنجم الرياضي الساحلي الفوز بالبطولة. بالطبيعة تفصل نقيطة بركة، حاجة ماهوش باش يوحل فيها. donc المباراة نتاع غدوة اللي باش تكون ديربي العاصمة بين الترجي والنادي الافريقي بحضور جماهير الترجي، باش تكون مباراة كبيرة فيها برشا حسابات، النتيجة باش تكون أهم أكثر من المردود، شكون اللي باش يفوز باش يمشي أكثر للمرتبة الثانية، في صورة ما الخسارة راهو باش يخرج جملة من المشاركات الإفريقية الموسم القادم. بالطبيعة التعادل يخدم أكثر مصلحة الاتحاد المونستيري، donc نستناو مباراة كبيرة بين الترجي والنادي الافريقي. النادي الافريقي اللي فلت في برشا نقاط، خاصة الاربع نقاط اللي الناس اللي كلها معناها حزنت عليها، نحكيو على نقاط الاتحاد التطاويني والاتحاد المونستيري والترجي التونسي اللي عائد بقوة، لكن بالطبيعة نعرفوا خاصة المشاكل، وخاصة اللي هو تو يتعدى بفترة نتاع passation. طارق ثابت قاعد يعمل في المشروع نتاعو، وشفنا معنا الانتدابات نتاع يوسف أومارو وحسام تقام الاتحاد المونستيري والسهيلي الظهير الايسر اللي ان شاء الله باش يكون موجود في الترجي. donc باش نحكيو باكثر détails على المباراة نتاع الديربي اللي ان شاء الله باش تلعب غدوه، كيف كيف باش نحكيو على التشكيلة المحتملة منا والتشكيله المحتملة منا، باش نحكيو على الانتدابات نتاع الترجي وشنية لازم يكون موجود في النادي الافريقي. وفي الاخر بالكل خويا تنعطيو بكل موضوعية، كانك بالعاطفه بالطبيعة نحب النادي الافريقي يفوز، لكن باش نحكيو بكل موضوعية في اخر الفيديو التكهنات اللي باش تمشي اكثر مع الفائز اللي ان شاء الله باش يكون موجود غدوه في المباراة. donc قبل ما نبداو في الفيديو ما عليك خويا كان تشترك في القناة كانك ماكش مشترك، j'aime للفيديو، ادعى زر ال like، هكا ال like راهو بلاش يا الولاد، هكا ما بقى لي كان نقول لكم يلا بينا. donc خلينا نبداو مع الترجي الرياضي التونسي، الترجي اللي بدات في مشروع الانحلال من اول وجديد والتجديد في بعض الملاعبيه، ثم برشا ملاعبيه خارجين، توغاي اكثر ملاعبي ممكن اجنبي موجود حاليا في الترجي التونسي باش يبقى واقنعوه، هو déjà مازال له عام في ال contrat، باش اقنعوه معناه باش ممكن يواصل مع الترجي التونسي والا حتى يكمل ال saison هذه ومن بعد يشوف شنو المستقبل نتاعو. نحكيو على خروج نتاع كوليبالي، خروج نتاع محمد علي بالرمضان، كيف كيف معنا الهوني اللي رافض كل رفض التجديد. donc فما مشروع جديد لطارق ثابت والحمدي المدب في الترجي التونسي، هو معناها انك تنتدب 5 6 ملاعبيه من البطولة التونسية اللي افضل ما يكون في المشهد الرياضي، و3 4 ملاعبيه اجانب اللي يكونوا معناها عندهم الخصائص الفنية اللي معناها ماكش باش تجربهم اصلا في الترجي، يكونوا معناها قيمة ثابتة كيما يوسف اومارو من الاتحاد المونستيري. donc بالنسبة ليا نبداو بالصفقه نتاع يوسف اومارو، صفقة في الجول، صفقة في الجول. علاش؟ خاطر الملاعب هذا يعرف البطولة، الملاعب هذا اصلا هو جاته عروض من معناها من الخليج، لكن خير باش يبقى في تونس مع اي جمعية. بالطبيعة الترجي التونسي باش يلعب ممكن معناها برشا القاب الموسم القادم، donc بالطبيعة يوسف اومارو يحب يبقى ويحب يلعب في الترجي، والترجي بالطبيعة كما حكيت لك صفقة في الجول. donc القيمة الثابتة هذا اللي يشارك اكثر في بناء الهجمة ويمشي لك حتى للكرات الثانية، الملاعبي اللي ما عندناش منه برشا في تونس نسميوه box to box، يكون في ال 18 متر معناها défensif في الاتحاد المونستيري، ومن بعد تلقاه في l'attaque ويكمل الهجمة نتاع الاتحاد. الملاعب هذا راهو ماهوش باش يعوض فوسيني كوليبالي، اللي باش يعوض فوسيني كوليبالي ممكن نوعا ما اللي هو حسام تقا، حسام تقا اللاعب ال pivot ال fixe اللي نجم يلعب لك حتى على الجهة اليمنى. بالنسبة لي حسام تقا صفقة تنجم تنجح تنجم لا، خاطر نعرفوا العقلية نتاع الملاعب التونسي وقت اللي باش يكون مع احترامي الاتحاد المونستيري. حسام تقا ما شاركش معناها برشا مع الاتحاد المونستيري بسبب الإصابة، ما كانش معناها هو في ال top وقت اللي كانت المستير في ال top، donc راهو كان في ال top وقت اللي المستير كانت نوعا ما تبني درجه درجه. هذاك علاش انت وقت اللي باش تمشي تلعب مع الترجي في ال Champions League وتلعب مباريات كبيرة، ممكن راهو اللاعب التونسي كيما ينجم يمشي لك كيما ينجم ما يمشيش. donc بالنسبة لي يوسف اومارو صفقة في الجول، حسام تقا صفقة معناها ما هي لا هي ماهيش حاجة مؤكدة. كيف كيف الصفقة نتاع السيلي الظهير الايسر اللي باش يكون بالطبيعة معوض بن حميده، والا نجم يكون هو اللاعب الاساسي للترجي التونسي في قادم السنوات. نعرفوا الناس الكل مشكلة نتاع الدقدوق، وبالطبيعه باش يتم فسخ العقد بينهم وبين الملاعب هذايا، بين الترجي وبين الملاعبي هذايا. هذوما اول 3 صفقات، الناس الكل بالطبيعة تستنى في الصفقة الاخرى معناها من الاولمبي الباجي، نحكيو على بوقره. هذوما الملاعبيه نتاع البطولة التونسية كما حكيت طارق ثابت باش يحاول يجيب 4 5 ملاعبيه الاحسن في كل فريق، ويجيب 3 4 ملاعبيه الاجانب. donc الترجي التونسي بالنسبة لي في الطريق الصحيح، معناها ديما طريق البناء وقت اللي يكون عندك الفلوس الحب. ويكون عندك معناها الملاعبيه سواء في تونس، هذوكم هما الملاعبيه في تونس، تجيب ثلاثة اربعة اجانب يا خويا، ومن بعد ليك تشوف شنو تنجم تعمل. donc المباراة نتاع الديربي بالطبيعة باش تكون مهمة برشا للترجي، خاطر كان ما يفوزش في المباراة هذه راه فما برشا ملاعبية ماهيش باش تجي للترجي، ما يلعبلكش la Champions League، و déjà بالفوز نتاع الاتحاد ماهوش باش يلعب لك كاس الكاف. donc راهو عدم مشاركة افريقية خاصة في رابطة ابطال افريقيا، نحكيو على برشا مشاركات اخرين باش يشارك فيهم الترجي، لكن ديما تبقى رابطة ابطال افريقيا هي اكثر مسابقة معناها يحب يلعبها الملاعبي، سواء التونسي والا الملاعبي الاجنبي اللي يحب يلعب في تونس. donc المباراة باش تكون مهمة برشا للترجي، كيف كيف زاد للنادي الافريقي، وتنحكيو بالطبيعة بكثرة على ال Club Africain في القسم الثاني من الفيديو. نبداو بالتشكيلة المحتملة للترجي التونسي اللي باش تكون غدوة: مميش في حراسة المرمى، مرياح وأوتوغاي في l'axe، على اليسار بن حميده، على اليمين بوشنيبه، في وسط الميدان باش يكون موجود كوليبالي ومعاه العايب ومعاه بن رمضان، في الهجوم باش يكون موجود بوغرين والهوني وعوده بن حمود. donc بالنسبة لي هذه التشكيلة الاقرب اللي باش تكون في مباراة الغدوه، مباراة الديربي. بالنسبة للنادي الافريقي، النادي الافريقي حاليا جمعيتي ونعرفها، وقت اللي نبداو نحن نلموا في الفلوس ونبداو النتائج الرياضية داخله في حيط، راهو نعرف اللي الايامات القادمة باش تكون ايامات كحلة، مش باش تكون ايامات بيضة، وهذه عن تجراب. donc راهو بكل موضوعية من غير ما نكذب على رواحنا، déjà نحن معناها لازمنا نفوزوا بالمباراة نتاع الديربي غدوه، sinon معناها ما فماش مشاركة افريقية لا في كاس كاف خويا لا في Champions League. donc ما على الملاعبيه كان باش النقاط اللي ضيعوهم الكل، صحيح رانا نحن ما كناش نحلموا، وهذا نحكي لك راه بامور منطق. اي واحد معناها يقول لك ان نحن باش نكونوا منافسين على البطوله، نحن déjà ترشحنا للبلاي اوف معناها في اخر يظهر journée والا في اخر زوز جوالات، من غير ما نكذب على بعضنا، كنا الناس الكل نسبوا في الملاعبيه. عندنا برشا ملاعبيه اصلا ما همش في حجم معناها النادي الافريقي، والناس الكل كنا نسبوا فيهم. ماناش توا باش نجيو نكذبوا على رواحنا ونقولوا نحن اللي نحن عندنا équipe غوله. donc ما على الملاعبيه يا خويا، يا خويا الناس الكلها تتفق والناس الكلها تجتمع في المباراة هذه، راهو عادي جدا، راهو الجمهور باش يكون حاضر، جمهور الترجي التونسي، راهو نجموا نستغلوا النقطة هذيك، خاطر la pression باش تكون موجودة على الملاعبية، تنجم توفي ال première mi-temps 0-0، يبدو هما يدخلوا أكثر في الإسراع والتسرع، نحن نتعاملوا مع المباراة كيما عملنا نحن ضد النجم الرياضي الساحلي. نحن يظهر حسب وجهة نظري كورنا خير ضد l'Étoile، لكن l'Étoile عرفت كيفاش تمركينا عبر الاخطاء نتاع الشريفي والا معز احسن. donc نحن نستغلوا نقاط القوة نتاعنا، نشدوا خويا الكن التالي، نلعبوا اللعب الدفاعي نتاعنا كالعادة ونحاولوا نسكروا ونحاولوا الناس الكل نكونوا مركزين، وان شاء الله سعيد السايبي يبدا بالتشكيله اللي حسب وجهه نظري هي الامثل باش تمشي اكثر في مباراة الدربي. بالطبيعة الكلام نتاع الزمرلي وكلام نتاع يوسف العلمي، وكان الدخلة كان فيها حاجة معناها تضر بترشنيه وترشنيه، ذا الكلام الكل ما يعنينيش خويا. عندك sur terrain اربح الطرح نتاعك، يحطوا لكش حتى 10 دخلات، تجاوب sur terrain وتربحوا معناها وتمنعوا من مشاركة افريقية وتشارك انت في l'Afrique. وقتها يا خويا راهو اصلا الجمهور نتاع الترجي باش ينقلب على الادارة وينقلب على المدرب وعلى الملاعبيه. donc الريق نتاع نحن ديما عندنا في النادي الافريقي الريق نتاع المؤامره، والناس الكل ضد النادي الافريقي وضدنا نحن. يا خويا نحن ماناش منظمين، نحن كادارة ماناش منظمين، ما عندناش ملاعبين. نحن سنة في البطولة وقت اللي لعبنا لعب باهي ولعبنا على حقيقة الامكانيات نتاعنا فزنا بالمباريات، وقت اللي لعبنا مش على حقيقة الامكانيات نتاعنا خاصة ضد اتحاد تطاوين ودخلنا معناها مستهزئين بالخصم ومستسهلين، كنا معناها اب قوسين ولا كيفاش يسموا فيها، قريب نخسروا لولا الهدف نتاع حمزة العقربي في اخر الدقائق. كيف كيف زاد المباراة ضد الاتحاد المونستيري نفس الشكل، معناها ما كناش مركزين، كنا داخلين لل terrain معناها نشوف في الجمهور، والجمهور déjà هو اللي خلاك تسجل هدف التعادل في الاخر. كيف كيف ضد النجم الرياضي الساحلي الناس كلها ماشي مركزة، فما معناها عدم كيفاش يسموها عدم مسؤولية. صحيح فما راهو نحسوا اللي فما إرادة من الملاعبية خاصة في المباراة نتاع l'Étoile، وشفنا وسام يحيى وشفنا معناها احمد خليل وشنو هما المجهودات اللي قاعدين يعملوا فيها، لكن فما نقص اراده من المدرب. وقت اللي يكون عندك نحن في النادي الافريقي عندنا فوضى، وقت اللي يكون الملاعبيه في forme نوعا ما يجوك زوز ثلاثة ملاعبيه يخرجوك من الطرح، وقت اللي نكونوا الناس كلها في forme يجيك المدرب يخرجك من الطرح. donc راهو نحن في فترة صعيبة وصعيبه برشا رياضيا، وان شاء الله خويا نخلصوا الديون نتاعنا، وان شاء الله نحن قراب برشا باش نخلصوا. وفما برشا كلمات تقول اللي المبلغ نتاع 6 مليارات و400 حاضر، يعني وان شاء الله كيما حكيت زاده وحكاو برشا، ان شاء الله ما عادش الاجل باش يكون 1 في 30 في الشهر، باش يكون 15 جويليا. حسب معناها التدخلات نتاع الاتحاد المغربي اللي عندهم على البطولة نتاعو باش توفى في اخر الايامات. donc يحاولوا كيفاش باش يطولوا لنا اكثر في الايامات نتاع انك تخلص معناها والا انك تحضر الملاعبيه نتاعك للبطولات الافريقيه. donc ان شاء الله خويا يوخر الوقت، وان شاء الله نحن نلموا ال 6 مليارات و400 ونخلصوا الناس الكل، ونبداو في مرحلة جديدة اللي هي مرحلة البناء. يزينا خويا من نحن نحطوا حجره يتيحوا 10، نحطوا حجره يتيحوا 10. توا خويا لازمنا نبنيو بشوية بشوية على قد امكانياتنا، ما نجيبوش زاد، ما نطمعوش في برشا ملاعبيه، ما نعرفش انا ملاعبيه هكا وملاعبيه هكا، نبنيو على قدنا خويا. حشنا بظهير ايمن، نجيبوا ظهير ايمن عادي، انسان معناه نجم يعطيك الاضافه، مش معناه عادي اقل من الجمعية والا باش يطيح لك ال niveau. جيب ظهير ايمن باهي، لكن مش ظهير ايمن اللي يطير برشا. تحاول كيفاش تعرف تجيب الانتدابات نتاعك، تجيب ملاعبيه اجانب صغار في السن تنجم تعمل فيهم investissement، معناه يلعبوا معاك عام عامين وتبيعهم لبرا وتربح بيهم الفلوس وتدور الدولاب وتجيب ملاعبيه اخرين وتجيب احسن ملاعبيه في البطولة التونسيه. هاو كيفاش يصير راهو الاستثمار وكيفاش يصير الخدمة الساعه. ان شاء الله خويا نحن في الطريق الصحيح، خاصة بالسيسيوس. راني ما عنديش حتى ثقة في حتى هيكل اخر والا في حتى انسان يخدم في الادارة ما عدا السوسيوس الموجود في النادي الافريقي. خلينا نرجعوا للمباراة نتاع الديربي. مباراة غدوه راهي مهمه، والناس الكل نعرفوا اللي هي مهمه، ونعرفوا الناس الكل خايفين من النتيجة نتاع المباراه. نعرفوا النادي الافريقي داخل لازم يفوز، لكن زاد نعرفوا اللي الترجي راهو داخل لازم يفوز، ونعرفوا اللي تو الترجي قاعد معناه يرجع بشوي بشوية لاوج العطاء نتاعو، ونحن قاعدين نطيحوا اكثر فاكثر. donc يا خويا يا الملعبي، message هذايا: كون مركز 95 100 دقيقة لعب. راهو عادي جدا تفوز بالمباراة، راهو عادي جدا اي سيناريو نجم يكون. راهو حمدي العبيدي يمشي على اليسار، ما نعرفش معناها تصير عرقلته، بيلانتي حمراء، الماتش كامل يمشي في صالحك. راهو كل شيء جائز في كرة القدم. ما علينا نحن كان نجتهدوا كملاعبية، نلعبوا الكرة للكرة، نكونوا مركزين، المدرب يهبط بأحسن التشكيلة الموجودة اللي تنجم تعمل لك حاجه، تعمل لك مباراة باهيه ضد الترجي التونسي. بالنسبة لي التشكيلة المحتمله: معز حسن في حراسة الشباك. بالنسبة لمحور الدفاع باش يكون الشريف البدوي، بالطبيعة نعرفوا الغندري اللي مش باش يلعب زوج مباريات، وحتى معناه اللي هو كان تبرار مش باش يلعبهم زوج مباريات. كلامه هكا في الانستغرام ويقول راني لا معناها حبيت نلعب واصابه وما اصابه، انت déjà معناها كان جيت تحب النادي الافريقي ما تخرجش. donc الموضوع هذا ينفوتوه. على الجهة اليمنى باش يكون اسكندر العبيدي، وما نتصورش باش يلعب عزيز في مباراة ديربي. على الجهة اليسار ما عندناش خويا كان ادم الطاوس. في وسط الميدان باش يكون احمد خليل وبجنبه كوسي، باش يكون فما duel وقوه في وسط الميدان، وان شاء الله يهبط الثنائي هذايا. يبداش يهبط لنا في شهاب العبيدي، ما نعرفش ترى شنو، هبط لنا احمد خليل وكوسي نفكوا الكورة ومن بعد يا خويا لكل حادث حديث. وقدامهم وسام يحيى حسب اخر مباراة ضد النجم الرياضي الساحلي اللي عدى مباراة كبيرة. في الهجوم نحكيو على حمدي العبيدي، نحكيو على اليوم باي، ونحكيو على شهاب العبيدي والا الذوادي. donc هذه التشكيلة الاقرب للنادي الافريقي، والتشكيله اللي من وجهه نظري راها اكثر معناها حضورا باش تحاول تعمل لك مباراة كبيرة في مباراة الديربي. donc ما ننفعلش برشا، راهو juste message، راهي كرة القدم مدورة، كل شيء فيها جائز. بالطبيعة نحب جمعيتي تفوز، لكن بالطبيعة زاد نحبها تفوز sur terrain. وقت اللي باش تربحنا الترجي كورة خويا مبروك وشابو ليهم، ناس تخدم في خدمة خويا والفلوس موجودة، ونحن راهو جمعية كبيرة وعندنا ملاعبية ما مش في حجمنا، ورانا نحن توكا كيما حكيت في فترة بناء كيما الترجي فترة بناء، لكن ماناش كيف كيف وما عندهم الفلوس نحن ليه. donc نخلصوا فلوسنا، نبدو في مرحلة البناء باش من بعد عامين 3 4 سنين نكون عندنا جمعية حاضرة وماناش مسالين في حتى فرنك وما يسالنا حتى إنسان، ونشريو الملاعب اللي باش يخرج في البطولة في الاتحاد المونستيري ولا الباجي في أي جمعية أخرى، ندفعوا خويا الباك ونجيبوه ونكونوا فريق بشوية بشويه، خمسة ستة جوارات باهيين وثلاثة كاكو برا، نجيبوا زوز ثلاثة من برا، تك تك تتلم لك جمعية 11 واحد باهي مع اربعة خمسة بدلاء، راك تنجم توصل لل deuxième place وتنافس على البطوله، تمشي تشارك في ال Champions League وتشارك في كاس الكاف وتبدا من وقت المنافسه. donc ما نحاولوش ننقزوا ال pas ونجيبوا معناها انتدابات في الصيف هذه 8 و9 ملاعبيه. عندنا déjà نحن 14 ملاعبي باش يخرج، 14 ملاعبي فما فيهم اللي باش يخرج، فما فيهم اللي باش يجدد. donc ان شاء الله نحكيو على السلامي واللي معاه يحاولوا ياخذوا الامور بكل عقلانية ونمشيو خطيوه خطيوه. راهي البطولة التونسية ما تتطلبش برشا اجتهاد، راهو معناها نظام، جوارات تاخذ في شهرها. جوارات باهيين في نفس ال niveau، الملاعب اللي باش يطيح لك الجمعية اللي ما عندوش مستوى تخرجوا، مدرب باهي محترم، تعمل حاجة باهيه في البطولة التونسيه. donc الناس الكل ان شاء الله نستناو المباراة نتاع غدوه، مباراة الديربي، وان شاء الله بالطبيعة بعد المباراة باش نعملوا رده فعل. donc هكا وصلنا للنهاية نتاع الفيديو، ما بقى لي كان نقول لكم نترككم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.